Message ربي يحفظكم ان شاء الله انتم فيه كاع. وهذه واش يدير في يدي. المهم الله يحفظكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم. ربي ابتلانا بهذا الاخر ونصبروا، وان شاء الله نتعاونوا كاع بيناتنا اليد في اليد، ونديروا حملات تحسيسيه ونخرجوا لبرا كيما راهي الجماعة تخرج، يا الفنانين، يا الاعلاميين، يا المواطنين، الشعب ديالنا ربي يحفظكم. الناس كاع راهي برا. خرجت لبرا شفت، حق لا اله الا الله غير فرحت وقلت الجزائر مازالها بخير ان شاء الله يا ربي، بينا وبيكم وبوموا عليها ان شاء الله. شفت الجماعة تاع الجزائر الوسطى تخدم تنقي في الليل. نقدموا الشكر لصاحبنا وزميلنا كريم بوزرينه ربي يحفظه، وجماعه تاع باب الزوار تاني كذلك، جماعة اللي راهي في سطيف. وما تنساوش، ما تنساوش، ما تنساوش، ما تنساوش، نهار السبت ان شاء الله كاين اكبر حمله تحسيسيه، اكبر حمله تحسيسيه راح ديرها جمعية شباب نعم استطيع. هذه الجمعية هذه ربي يحفظها عندها شباب ما شاء الله، منهم نساء ورجال واقفين. وما تنساوش، ما تنساوش، نستناوكم نهار السبت ان شاء الله ربي يحفظكم مع شباب نعم استطيع. والجماعة تتصل بالعبد الضعيف سمير بورزقه ومعروف، ربي يحفظكم وما نعاودوش ان شاء الله. واللي يسلم عليا نبلوكيه هكذا خوتي، الله يستركم، الله يستركم. حاجة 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 اللي نقدروا نسلكوا من هذا الوباء، نعاودوا نوليو ربي سبحانه بالدعاء. ربي قال لك ادعوني استجيب لكم. الله يحفظكم، الله يحفظكم اختي، خواتاتي، والدينا كاع، الله يعطيكم ما.